هذا واقع ما نوصفو بكلمة وعبارة، عمر عينينا ما شافتو ولا عشناه، فرمشة عين ما علم ولا عطى إشارة، حلم هذا في الواقع في اليقظة وحلمناه، هزة وحدة أرواح زهقت مشات خسارة، أمر من ربي على عباد وقدر وقضاه، من هول الصدمة نفوس عدة شربت مرارة، ما صدق المسكين يفقد من هو كان معاه، قرى وجبال شامخة كانت مثل المنارة، جاها زاير غريب وخلف الخراب وراه، نسا ورجال ماتوا شياب وعزارة، بغاهم الله في ديك الليلة لبوا نداه، باتوا الليل في ديورهم وصبحوا في المقبرة، من الشهداء جعلهم يا عظيم الجاه، هبت الخلايق كلها البعيدة والجارة، تواسي المسكين في الحزة توقف معاه، في هاد النكبة بالحق يستاهلوا زيارة، سعدات من دار باش يتلاقى مع مولاه، المغاربة الحرار صاروا قدوة في المؤازرة، للعالم عطاو درس وعمرو ما ينساه، المغرب عريق في التاريخ رمز الحضارة، الخير طبعا متجدر في رجال ونساه، الخير طبعا متجدر في رجال ونساه.